ولو بيقولوا ولو كذاب مثلا بيخبي عينه الشخص مش كده؟ لا، الشخص الكذاب في له اكثر من حاجه. يعني في حركه ايدين، في حركه عينين. الكاذب لا يمكن ان ينظر اليك في عينيك، يعني التواصل البصري ده مش موجود. لازم تلاقيه عينه بتراوغ او بيعمل او حكه الانف، يعني تلاقيه بيحك انفه، يا اما بشد ودنه انه هو مش بيتكلم صح، او بيعمل كده على دقنه، او بتلاقيه خافي ايديه. لو في مثلا عنده بوكت بيحط ايديه جوه، ده معناه انه هو بيخبي حاجه تقيله. يعني اللي عنده خصوصا في الاطفال بتبان قوي. يعني مثلا لما تلاقي طفل خايف من مامته عمل حاجه غلط، اول حاجه مثلا ممكن يغطي وشه، او انه مثلا يحط ايديه بطريقه معينه كده، قبضته كده، او يحطها في جيبه. ده لو خايف ولا لو بيخبي؟ بيخبي حاجه، عمل حاجه ويعني ومخبيها ومش عايز يقول. يعني بيبقى واصل لمرحله مش عايز يقول، مش عايز حد يعرف. طب استني بقى، عشان السؤال ده بقى ايه؟ الستات تعرف منين ان جوزها بيكذب عليها؟ العين.